وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخواني وأخواتي أبناء محافظات إقليم شمال المملكة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم يتجدد لقاؤنا في الحفل الختامي للمسابقة الأولى لمشروع نادي الحوار والمناظرة. هذا المشروع الحائز على دعم من برنامج التمكين الشبابي في الدورة الثالثة، أحد برامج صندوق الملك عبد الله الثاني للتنمية. هدف خلال ال6 أشهر الماضية إلى تدريب الشباب من الفئة العمرية 18 وحتى 28 ذكورا وإناثا من محافظات إقليم الشمال، محافظة إربد، محافظة جرش، محافظة عجلون، ومحافظة المفرق، لتدريبهم على أساليب الحوار السليم والمناظرة، ولزيادة فاعليتهم في المجتمع وتمكينهم في صناعة القرار والحياة السياسية. والذي لا يحدث هذا الهدف أو لا تحدث هذه الغاية إلا بأسلوب سليم للحوار وأنواع الحوار المتخصص، والذي ستشهدونه اليوم أمامكم ألا وهو المناظرة. اليوم سيتم تخريج الفوج الأول من نادي الحوار والمناظرة، الذين تدرجوا في فعاليات النادي منذ تأسيسه خلال ال6 أشهر، حيث تركز في البداية على تدريبات على أساسيات الحوار والمناظرة، حيث توجهنا بأنفسنا إلى المناطق المهمشة، المناطق التي تعاني من فرص تدريبية في محافظات إقليم الشمال، وذلك تأكيدا منا على أن أنشطتنا وخدماتنا نقدمها لهذه المناطق على غرار المؤسسات الكبرى، والتي تركز على محافظة العاصمة أو مجموعة المحافظات التي يتوافر فيها الدعم المالي، يتوافر فيها فرص التدريب. لكن اليوم نوجه بوصلة النادي نحو هذه المناطق. لم نعمل في عمان، لم نعمل في الزرقاء، لم نركز على قصبة إربد، توجهنا إلى القرى، توجهنا إلى الألوية، عملنا على نشر هذه الثقافة في أماكن يفتقر فيها حتى مفهوم الحوار السليم، فما بالكم في المناظرة. ثم انتقلنا في المرحلة الأخرى من خلال تأهيلهم في التدريبات الأساسية للمشاركة في المسابقة الإلكترونية التي حدثت على موقعنا الإلكتروني، والتي هدفت إلى تدريب الشباب وتعزيز إمكانياتهم في مناقشة المواضيع الجدلية التي تهم الشارع الأردني، سواء كانت سياسية أم اقتصادية أم في شتى المجالات الأخرى. فعملنا على تدريبهم على نظرية الفضاء العام وكيفية إبداء الرأي لصناع القرار، بل وفرضه على المجتمع وصناع القرار. وأخيرا حدث اليوم المسابقة النهائية التي ستعقد فيها مناظرات حية على أرض الواقع وأمامكم، نطرح فيها مجموعة من الأطروحات، أولها سياسية تتعلق في قانون اللامركزية، والآخر اقتصادي يتعلق في ظروف المعيشة والظروف الاقتصادية ودورها في صناعة التطرف. لذلك ومن هذا المنبر أوجه تحية وشكرا وإجلالا عظيما لجلالة سيدنا الملك عبد الله الثاني المعظم حفظه الله ورعاه، والذي لولاه ولولا دعمه لنا من خلال هذا البرنامج لما حققنا هذا الإنجاز ولما حققنا هذا الانتشار.
المؤسسات الرسمية اليوم بتوجيه من جلالة سيدنا تعمل على تمكين الشباب، لا تهميشهم وإبعادهم، لا لتخويفهم من المشاركة في الحياة السياسية الاجتماعية الثقافية، بل تعمل على تمكينهم والشد على أيديهم. ونحن خير دليل على ذلك نادي الحوار والمناظرة بدأ بمجموعة أشخاص نوجه لهم الشكر والتقدير، أعضاء الهيئة الإدارية للنادي الذين بدأوا هذه النواة لعلها تنتشر في بقية المحافظات، والذي نأمل بأن يكون هذا الانتشار منوطا بكم وعلى كاهلكم، سواء كنتم من خريجي الفوج الأول أو الأفواج اللاحقة من نادي الحوار والمناظرة، أو كنتم من المشاركين في أساسيات التدريب أو حتى المسابقة الإلكترونية، فهذا يقع على كاهلكم. أي نعم، نحن مددنا يد العون لكم، بل ولنا، نحن أبناء المحافظات التي تعاني للأسف من فرص تدريبية في شتى مجالات الحياة. أقولها بحرقة وأنا ابن العمل الاجتماعي والعمل التدريبي، العمل التطوعي أو العمل العام. جميع الفرص والخيارات المتاحة كانت تقتصر على مراكز المحافظات قصباتها أو حتى محافظة عمان باعتبارها العاصمة. السؤال هنا: على من يقع عاتق انتشار هذه الفرص التدريبية؟ على من يقع عاتق انتشار هذه المشاريع التنموية؟ أنا ومن وجهة نظر شخصي من المؤيدين والقائلين بأننا كدول عالم ثالث أو حتى كدول عالم أول يجب علينا نحن أبناء المجتمع، سواء بصفة شخصية أو منظمة كمؤسسات مجتمع مدني، يجب علينا نحن أن نتكاتف ونتعاون مع مؤسسات الدولة، لا أن نلقي كل اللوم عليها. دائما ما نضع شماعة نضع عليها أخطاءنا وتصرفاتنا الخاطئة ونلقيها على أصحاب اللوم، ذوي القرار، أصحاب السلطة، ولكننا نحن أيضا مقصرون. ونحن نتيجة لهذا الوعي نقف اليوم أمامكم لتنفيذ مشروع شبابي بحت من بدايته إلى نهايته، مدعوم من مؤسسة وطنية بحتة، وأكرر: مؤسسة وطنية بحتة، لا منظمات غير هادفة أو هادفة إلى أسباب أو غايات لا وطنية. لذلك أنا شخصيا كمؤسس ورئيس للنادي وأعضاء هيئة إدارية من الموجودين والحاضرين اليوم، بل وخريجين الأفواج المتلاحقة التي ستأتي قادما إن شاء الله، نشد على أيديكم جميعا في موضوع الحوار والمناظرة. نحن معكم، وإن استطعنا على توجيه أو إن استطعنا توجيه قدراتكم وأفكاركم وإيصالكم لذوي القرار للحصول على الدعم المادي أو المعنوي، فنحن أهل لها إن شاء الله. في الختام أوجه شكرا خالص وامتنانا كبير لكل من عمل على إنجاح هذا النادي، على إنجاح مشروعاته، تدريباته أو حتى مسابقاته، من الأفراد إلى مؤسسات المجتمع المدني في كل محافظة، والذين لولاهم لما وصلنا إلى هذه المناطق، لا نحن ولا المؤسسات الكبرى، والجهات الحكومية أو الرسمية التي ساعدتنا على تسيير الأمور الإدارية والموافقات الأمنية. لذلك نحن نوجه لكم كل الشكر والتقدير على حضوركم، ونأمل في ختام هذا الحفل بأن لا يكون مجرد حفل نحصل فيها على أوراق أو شهادات. نحن اليوم هنا لنركز على قيمة الحوار السليم، قيمة المناظرة،
تبادل الأفكار والأيديولوجيات بطريقة سليمة، عدم الوصول إلى الخلافات التي ينتج عنها التطرف، العنف الاجتماعي والجامعي وغيره من أشكال. نحن كشباب، وأنا أقولها وأنا مسؤول عن كلامي، اليوم للأسف نحن في أمس الحاجة إلى أسلوب سليم لتبادل الأفكار، طرح الأيديولوجيات، التوجه في المذاهب الفكرية. ولعل أكبر وخير مثال على عجزنا في هذا المجال الانتخابات بشكل عام، سواء كانت بلدية أم نيابية أو حتى ونحن على وجه انتخابات لمجالس المحافظات أو ما يعرف بقانون اللامركزية. فأنا أناشدكم اليوم لا تحضروا ولا تشاركوا للحصول على شهادات، بل شاركوا لتطوير مفهومنا الوطني، أيديولوجياتنا الوطنية التي تعمل على تطوير الوطن وبنائه، التي تعمل على إشراك الشباب في صناعة القرار. كم منا اليوم يطالب بمشاركة الشباب في صناعة القرار والضغط على أصحاب أو ذوي السلطة، ولكننا جالسون مكتفون بالصمت والتنظير. نحن لا نؤمن بهذا الكلام، وأعتقد أن جميع الموجودين يؤمنون بهذا الشيء. نحن اليوم نؤمن بأن هذا الواجب منوط بنا، يقع على عاتقنا. نحن يجب أن نفرض أنفسنا، نحن من نصنع القرار. بمناقشاتنا في مواضيع جدلية يتم اتخاذ القرارات بها دون الرجوع إلينا. نحن من نفرض سلطتنا. لذلك اليوم لكي لا أطيل عليكم سترون نموذجا بل ونماذج حية وعلى أرض الواقع تعالج مشاكل سياسية واقتصادية، بل وتتباحث في صحتها وتفاصيلها بناء أو تفنيدا. لذلك أشكركم على حضوركم، وأتمنى بأن لا يضيع كلامي ومجهودي ومجهودكم سدى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.